السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. هذا النهار هذا خرجتكم معايا البنات، ولكن بديت لكم الفيديو من الغدا، ما شاركتش معكم الكسكسو. كانت عندي الدار نقية، يعني ما جففت ما درت شي حاجة، حدي فقت درت الفطوري وصايبت الكسكسو. طليت بانت لي السويقه حاطين الخضاره، نهار ثلاث كيحطوا واحد جوج ولا نهار ثلاثة. ايوا مشيت جبت القرعة الحمراء وقلت علاش لا، عندي اللفت، عندي الحمص، عندي القرعة الخضراء، عندي الفول، قلت نبدل شوية ندير الكسكسو. كان باقي عندي واحد شوية ديال اللحم ديال الراس وصافي، ودرت الكسكسو للغدا. درت هنايا جوج كيسان ونص البنات، ها نتوما تشوفوا راه داك النص اللي زدت هو اللي بقى ليا في الكسكاس، وحق الله العظيم. اما داكشي اللي درت في القصريه جا نيشان نيشان نيشان، شط واحد القيمة وحده. ايوا صافي، المهم قلت زعما فيا البلا، قلت غادي نشيط داك نص كاس، وإلا شاط ليا الغد ليه نسخنو، ساعة ما شاطش ليا la sauce. هذا هو الكسكسو اللي كيعجبني انايا البنات، ما تشيطش ليا la sauce. ملي كتشيط la sauce كنعرف البرمجات جارية، خصها تجيني حدو قدو، كتجيني خاطره وزوينه. حيت هاد الايام من رمضان، من قبل رمضان وانا كندير غير البلبوله وصافي، وتوحشت الكسكسو. درت الكسكسو الرقيق جا بنين وجا زوين، درت فيه الحمص، لحم الراس، الفول، قرعه خضراء، قرعه حمراء، خيزو، اللفت. ايوا صافي، شوفوا التصويره البنات، ما عرفتش مال الكاميرا، مرة كتعطيني تصوير زوين، مرة كتعطيني هكا باهت، راه ماشي اللون الحقيقي هو داك اللون الاخر الاول. صافي تغدينا يا البنات، وهنا راجلي فاجئني واخيرا خرجني يا البنات. راه الله يحسن العوان، حتى هو خدمته شي شوية صعيبة، فيها شوية فيها تماره، وملي كيجلس كيبغي غير ينعس وصافي. اليوم المهم تغدينا، ما جات حتى 3:30 من الخدمة، تغدينا تكا واحد شوية وقال لي نوضي نخرجوا. كنا الله مغديين، قلت ليه ندير شي حاجة، عندي حليوات، عندي سفوف، عندي نخرجوا شي حاجة للطبيعة. قال لي لا اصلا يلاه تغدينا ما غاديش ناكلو، حنا غنتحركوا غنمشيو حتى للمدينة. صافي شدينا الطاكسي من حدا الدار، وهنايا واحد التجزئة كاينه حدانا غير مورانا واحد شوية، كنمشيو لها غير على رجلينا، ولكن قال لي غيمشي الحال نمشيو هكا في الطاكسي، وديك الساعة ندوزو للمدينة. نمشيو ديك الساعة ملي نهبطوا من الطاكسي نتصوروا، الا بغيتي تصوري في الطبيعة، وديك الساعة نمشيو على رجلينا للمدينة. صافي البنات شوفوا الخيرات تبارك الله، ما شاء الله ما شاء الله يا البنات. الربيع واصل ليا تل اش غنقول لك، واصل ليا فايت ليا الركبة، واصل ليا النص ملي كنوقف ما تنبانش فيه تبارك الله ما شاء الله. غير في الشوارع هنا راه غير الشارع ديال المدينة، زعما غير المدينة. وهنايا صافي بديت كنتصور، صافي بديت هنايا كنتصور، كندير فيديوهات كنت لحتهم في ستوريات هكا في تيك توك، ولكن مسحت كلشي من تيك توك. التيك توك ما كنعطيش اهمية بزاف، يعني ما بغى الوقت وبغى كل نهار لايفات وداكشي، ما عنديش مع داكشي. ايوا صافي المهم وليت حيدتهم، مسحت كلشي صافي. وهنايا واحد الجريدة يا البنات، كنا المهم كي زوينة كيكونوا فيها هكا الناس كيجيبوا كاسكروطات وداكشي. اليوم ما خارجينش الناس حيت اليوم الثلاث، يعني ماشي الحد، نهار الحد راه تتكون الدنيا عامرة. كاينه هاد الخصه هادي زوينة، مرة اخرى ان شاء الله غادي نخرجكم نديكم معايا لواحد جهة المطار، كتكون عامرة الحد، كتكون عامرة والسبت والدنيا والربيع وما شاء الله. صافي صورت لكم هاد الربيع هذا، شدوه داروا ليه هكا الطريقة هادي، جمعوه بهاد الطريقة في هاد الجرده، في هاد ال rond-point هادي، راه rond-point، ال rond-point اللي كدي يمكن الطريق خريبكه وواد ما عرفتش والله ما عرفت، انا مازال ما حافظاش هاد المدينة مزيان. صافي وجيت صورت هنايا في هاد البلاصة هادي حدا هاد البلاصة اللي كاتبين فيها بني ملال. ايوا تصورت في هاد البلاصة حتى هي. المهم راه النهار زاد البنات زاد طوال، عرفتوا راه خرجنا حتى 6، وشوفوا باقا الشمس تبارك الله، وعاد باش مشينا على رجلينا حتى المدينة وبخير، وزعما باقي الوقت، كاين الوقت. ايوا الحمد لله. بنادم مرة كيخرج، انا ما كنخرجش بزاف، ما كنعرفش حتى هنايا، ما عنديش نمشي، ما نقدرش نخرج بوحدي. ملي كيسالي راه كيخرجني، ولكن راه ماشي دائما كيسالي، حيت كما قلت لكم الخدمة ديالهم شي شوية قاصحة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. صافي خرجنا هنا راه في وسط المدينة، خارجين السواكي ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله تبارك الرحمن. عرفتي المدينة كلها ما كاينين السواقي بزاف في وسط المدينة. مازال راه ما صورتش لكم في البلايص اللي ما مشيتش للبلايص اللي فيهم نيت السواقي. ملي وصلت هكا في المدينة فين كاينه الساقيات خارجين، وصلت هكا بالليل. صافي دزنا من هاد البلاصة هادي، وشوية كيبان ليا واحد المحل ديال التعاونية ديال هادشي طبيعي، الزيوت طبيعية، les crèmes، les sérums، داكشي ديال زيت ارغان. وانا اصلا كنت كنقلب على واحد الزيت ديال ارغان، بغيتو هكا لوجهي زوين. صافي جيت خديت هنايا زيت ارغان وزيت الخروع، واخا عندهم هادشي غالي ولكن راه bio 100%. ما صورتش لكم كلشي، راه محل كبير تبارك الله ما شاء الله. هنا دايرين دوك الحسوات اللي كيكونوا مخلطين، دايرين الكسكسو، كاينه الكينوا، البلبوله، اي حاجة حليتي عليها فمك. غير ما صورتش كلشي حيت خفتهم لا ما يبغيوش. واخا قالت لي صوري، واخا قالتها لي غير حيت تقديت من عندهم وصافي. يعني كاينين بزاف ديال الناس خدامين هنا، يقدر ما يبغيش شي واحد فيهم. صافي هذه الدخلة ديالو صورتها لكم هكا. زوينة هاد البلاصة هادي، واخا عندهم الغلا ولكن داكشي زوين. يعني الا خديتي شي حاجة كتاخديها bio، كتاخديها يعني ديال التعاونية. زيت اركان قال كيجيبوه من اكادير ومن النواحي. صافي هنا مشينا للمدينة البنات، قال لي ندخلو نتقهواو في شي قهوة. قلت ليه ما عندي ما ندير بالقهوة، ديني غير عند هذاك اللي كنشرب عنده الرايب. واحد السيد عنده واحد الرايب بلدي كيقادو في شي عروبيه هو وخوتو وكيجيبوه هنا، راه كيقادو داك سميت هذا ما عرفتش درهم. وعليكم السلام. 140 خدامه جديدة، كل الله يسامح كل الله يسامح، كلوا بالصحة والراحة. البنات زعزع تيقاد زعزع حتى هو، ولكن انا كناخذ غير الرايب، عندهم واحد الرايب حلو وزوين وما تينفخك ما والو. صافي دزنا مشينا للمدينة، ما صورتش لكم المدينة كان زحام، ولقيت جلبانه ب 140 خديناها واحد 2 كيلو. ايوا صافي ودزت هنايا مشينا صافي كندورو في المدينة. شوفوا السواقي تبارك الله دايزين من وسط المدينة، جاي هاد الماء تيقولوا جاي من العين وخارج في السواقي في المدينة. راه المدينة كلها عامرة سواقي بحال هكا تبارك الله ما شاء الله. انا راه الشارع الكبير كنصور لكم واحد الشارع حتى واحد المصحه، راه ديك المصحه صورتها لكم. ايوا صافي المهم صورت لكم لقطات من هنا ومن هنا، ما صورتش كلشي حيت التليفون عمر. شوفوا ما شاء الله هاد العوينة، هاد الساقيه هادي راه كتفيض على الشارع، كتفيض على الشارع اللي كتلبسها شي حاجة هكا كتحطي بها غير واحد البلاصة كديري راه تمشي. وتبارك الله مرة اخرى الا طلعت ان شاء الله المدينة باش توريكم اللي كتجي هكا حتى هي كلها سواقي تبارك الله. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. هاد العام تبارك الله جا بخير، عطا الله الله، اللهم لك الحمد. الشارع غير باش تعرفوها جاية السواقي راه في وسط المدينة، ماشي مشيتو على شي بلاصة ولا راه في وسط المدينة. قربت المرجان يمكن. صافي المهم صافي شدينا الطاكسي ورجعت للدار وكنوريكم داكشي اللي خديت. خديت هنايا زيت الخروع البنات، هذه خديتها ب 40 درهم، هذه ب 40 درهم، ولكن اركان bio 100%، ها هي مكتوبة bio 100%. هاد القريعه الصغيرة هذه خديتها ب 65 درهم، غالي عندهم اركان. وخديت هاد الصويك هذا، لقيت واحد حاطهم حاط ديال 30 درهم وحاط ديال 40 درهم. لقيت هذا الرخا والرباخه، لا غلا على مسكين. عجبني هذا، عندي السكان كحلين، اكثرية ديال السكان اللي عندي غير في الكحل. وخديت هذا في هذا اللون هذا ال marron وال beige، ولا ما عرفت البيج ولا ما عرفت ال blanc cassé. المهم صافي. وما كنساش الكوزينة، ضروري انا الكوزينة تقضى ليا داك القزبر اليابس، وجبت معاه واحد 5 دراهم، دزت من عند واحد العطار حاطو، ومشينا عند واحد مول الحوت وخديت داك الحار هذا تيكون حار زوين، واخا ما تناكلش انا الهريسه بزاف، غير المهم صافي. وجلبانه، وخديت داك سميتو هذا اللي كنمسحو به وجهنا، نسيت عليا سميتو. ايوا صافي هادشي اللي كاين. يلاه بسلامه عليكم، خليت لكم الراحة.